السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. يا جماعة في شرب كوكتيل بياكل اهو زي الفل في البرسيم. وادي كوكتيل يموت في البرسيم. ادي الاسترال الصغير عودته على البرسيم طبعا لما ياكل فيه. اهو الاسترال الصغير يا جماعة لسه زغليل بتاكل برسيم برضه متعودة عليها استرالي. وادي الرز اهو يا جماعة، الرز بياكل برسيم برضه. وادي استرال الألبينو برضه بياكل برسيم. كله بيحب البرسيم، مفيش حاجة بتخلي أي حاجة مكانها. البرسيم ده بجيبولهم لازم يكون عندهم فرح. كله بياكله، روز ياكل برسيم، كتير بياكل برسيم، استرالي بياكل برسيم اهو، الصغيرين تحت بياكل برسيم. كله بيحب البرسيم.